سلام البنات، كي راكم؟ ان شاء الله يا ربي تكونوا غاية، تكونوا لاباس، نهاركم مبروك. كيفاش راكم تقضيو وقاتكم؟ انا هذه غيبه وبزاف ما جيتكمش. والله الا قلت اليوم ندير معكم بسبوس مقلي، بغيت نشاركو معكم، ما بغيتش زعما نعطيكم la recette ولا هذا ما كان، انا غير بغيت نشاركو معكم برك. ان شاء الله يا ربي تكونوا غاية، تكونوا ملاح، فوتوا ياماتكم زينين وغاية. انا هنايا درت 3 تاع الغرفيات من هاد الغرافه هادو، درت 3 غرفيات، نزيد زوج نتاع الزبدة. انا نبغي نستعمل Label toujours، انا فاش ما نبغي نستعمل Label هي تجيني المليحه، هي تجيني المليحه وتجيني طرية وما فيهاش الريحة، زعما تجي ما شاء الله، وتجي الصوالح نتاعها كلشي مبسين، تجي هايلة. هاني درت جوج معالق نتاع الاخر، ومن بعد نزيد كاس تاع الزيت، بسم الله، هكذا كاس تاع الزيت، بصح ماشي معمر بزاف، ماشي معمر بزاف. من بعد كلشي نبسو وندير شوية ملح، ندير شوية ملح. على بالي انا ما جيتش هذه بزاف، وليت نصور معكم زعما غير تصوير خفيف، كي نكون برا ولا نكون في ال marché ولا نكون برا ندور ولا نحوس ولا. المهم انا الفيديوهات نتاعي نتاع التيك توك رايحة نحطهم لكم في الشورت، وتما دخلوا تما تلقاو ديك السمية تاعي من مع الجنب تجي امينه، تجي هكا امينه، نتوما نكتبوها في التيك توك وتدخلوا فيها تلقاو التيك توك نتاعي. اللي ما عندهمش التيك توك تاعي، هنايا نمشي ندير شوية ملح، مش عارفه لا يجي مالح ولا يجي، انا نعرف بيدي ما نعرف، نزيد شوية بالك هكذا. C'est bon، نروحو دروك بسم الله نروحو نبسو شوية دهان. كان انا عندي في الفريجيدير، هي قعد شوف قعد قاصح، اللي يبغي هكا يدير المبسس يخليه برا باش يقعد رطب ما يقعدش قاصح، وما تذوبوهش، ديروه كيما هكذا، هكذا يجي خير. انا هكا نحب نبسس بيه، ما نحبش ندوبو، نبغي نبسس بيه كيما هكذا. هيا نبسسها مليح، سلك تبسس غاية، ونشارك مع خواتاتي واش راني ندير، كيفاش فوت نهاري. هذه هي حباباتي وهذه هي خواتاتي. اليوم النهار شباب، راها السمش مزينتها السمش، وليت نتعذب في الدار، ما كانش لي يشد لي التليفون، ما عنديش ring light، وليت نكره باش نقعد نصور غير بيدي وغير نقبض عاود نكوبي، عاود نقبض عاود بيدي نعاود نكوبي. هي على بها ما حبيتش نصور معاكم. سلاف من داك راهي تصور كلشي ما شاء الله، زعما عندها القناة طالعه والمشاهدات. انا بغيت ندير الكولاج كيفها، toujours ديال تقول لي ديري الكولاج وتبقاي تصوري كل يوم، لو كان تصوري غير 5 دقائق 10 دقائق راكي مليحة. ايوا انا نعكز بزاف. نديرو لها الماء نلموها. ها شو كي بسستها غاية، كي جات مبسه، جات مبشة شابه هكذا البنات. هاني لميتها بالماء وخليتها شوية كما نقولوا شوية طرية. جبت انا هاد اللوحة تاعي اللي نخدم بيهم، نديرها لهنايا ونعاود نقرصها لهنا. بسم الله. نلويها كامل في السميد غير باش نحطها ليه باش ما تلصقليش. على بها استعملت انا غير هاد اللوحة، عندي هذيك الميدونه اللي ندير فيها بصح متقبه وطيح لي السميد، بصح زعما هادي شو كي تجي غاية. نزيد لهنايا عاود هنايا السميد، نجيب لهنايا نورقها وصافي لهنايا باش السميد يقعد يطيح لي وما تلصقليش. هنايا ماشي متقبه وتولي تلصق لي. هذا ما كان البنات، انا غير بغيت نشارك معاكم الروتين تاعي تاع الغدا تاع اليوم. هذا ما كان بغيت نشاركو معكم. مبسس مقلي كما يقولوا له، المقروط مقلي، هذا اللي كاين. والبنات قولوا لي نتوما في التعليقات اش راكم ديروا، اش ما راكوش ديروا. يعجبكم المبسس مقلي؟ يعجبكم المبسس normal؟ واش الحاجة اللي تعجبكم؟ هذا ما كان. هكا تقعد تزغط ليها هكذا، نزيد نقرصها مليح حتى اللي تولي رقيقه على السمك اللي راني باغياتو يانا. هذه هي البنات. كنت عكزانه، كنت باغية نروح نريح شوية. شحال راهي الساعة؟ راهي 3:30، راهي قريبه العصر. العصر راهي اذن قبل 4. كنت عيانه وباغيه نمشي نريح شوية، هي بانت لي قلت والله الا غير نروح ندير شوية نلبس مقلي. هادي شحال ما درتوش بانت لي عليه. انا نبغي شوية المبسس، نبغي شوية رقيق، ما نبغيش خشين. ديك خطره حطيت المبسس، رحت عند سلاف وكليت عندها المبسس، ايوا حطيت لي شربت، مشيت حطيته في التيك توك. روحوا في التيك توك تلقاوني. تعرف التعليقات اللي تما، يعني التعليقات السلبية، هذيك ماشي مبسس، وهذاك راه دايرته بالسميد الخشين، وهذيك جراره نتاع التركتور. يعني نقول لكم ما خلاوش. ها كملتها، نمشي نجيب الخدمي ونقصها معاكم، وندير المقله والزيت يحمى ونرجع معاكم. ديروا دادا كبار. هادو قصيتهم، بسم الله. نزيد نقص عليها. انا نبغي حبيبات يكونوا صغار، ما يكونوش كبار بزاف، ما نبغيهاش تكون خشينه. واه زيدي شوية الزيت، زيدي شوية. صاي هي ديريها تسخن. ما قلت لها روحي ديري لي شوية الزيت تسخن. كضحك اما نكملوها. بسم الله ناكلو. خلي الزيت تحمى طيب. واه خليها تحمى، عاد نديرو المبسس تاعنا. كاين اللي يدير له هكذا مثلث، كاين اللي يدير له على شكل المقروطه. انا يعجبني هكذا مثلث، نتوما كي تبغيو هكذا ولا هكذا مثلث. انا يعجبني مثلث، ولا كاين اللي يدير له هكذا. ها كل واحد واش يبغي. خلينا الزيت تاعي يسخن مليح مليح. هاني شاركت معاكم الفيديو كامل، ما رايحاش ننقص منه. des fois كيما هكذا نبغي ننقص، معليش رايحة نشاركو معاكم ان شاء الله كامل. صاي خواتاتي، هذا هو المقروط تاعنا. تقريبا صلاة العصر انا نقليه، نحط القهوة نروح نصلي ان شاء الله، عادو نولي نتقهوى. دوك باش ندور لكم من هذا راه يعذبني، لخاطر راني كوبياتو الفوق يعذبني باش نضل ندور. ها هو البنات دورت منها هكذا تعافرت. وهنا الكبيدات حباباتي البنات، راني كملت، راني درت هنايا مقروط درتو بلا عسل، ولهنايا عاود عسلتو شوية، درت فيه شوية العسل. انا راني نشرب قهوة كحلة، وما راهي تشربها قهوة بالحليب. باش نقول لكم الحبابات صحة غداكم وشهيتكم في الجنة ان شاء الله. وإلا درت شي حاجة واحدة اخرى راني نشاركها معاكم ان شاء الله يا ربي. والله يخلينا دائما بخير وعلى خواطرنا. خليت لكم الهنا والراحة، واللي بغات تجي مرحبا بها. هالمقروط كاين، القهوة كاينه، كلشي كاين. مع السلامة.